أنا أحمد الشربيني، أنا بشتغل سواق في هيئة النقل العام. ولدي أحمد يحب العزوة، يحب العيال، يحب المسؤولية. مشاكل؟ البنت دي خسارة تبقى مراتك. ما انا بعملها زي اختي بالظبط. احمد ام قلبي يا رب. عندك فول مرس وراك وراك يا شربين. الجار نطاش. برادر بتولد يا عم سمير. تاني تاسع. الدنيا دي فيها شقا وتعب وفيها راحة وفيها حزن وفيها فرح. مش هتبقى حلوة على طول يعني. أبو حرام بكتير للغربة. أبوكي مش شايفني. آه على حبه وسنينه. آه أنت هتفضل تعتمد علي لحد إمتى؟ أنت خلاص كبرت وبقيت راجل. اتوجعت واتألمت لما فيك كفاية. أنا شفته. هو مين ده؟ بابا. أنا ماليش أب. أبوكي راجل زي الفل، ولو كنت عرفتيه كويس عمرك ما كنت هتقولي عليه كده. بنات دول أنا سايبهم وهم صغيرين خالص يا عادل. أنا بوظت حياته. وكده ابونا حاجه من الاثنين، يا هيطلع زي الاستاذ فريد شوقي في مسلسل البخيل وانا، يا هيطلع بيشتغل في حاجه شمال واحنا مش عارفين. انا جاي النهارده عشان اقول لك كلام لكن مش عايز حد يعرفه. علي الصوت شويه هندسه. لو كنت انا وانت في عربيه حضرتك الملاكي ممكن، انما دي نقل عام.